صباح النور، صباح الأنوار، صباح الياسمين لأحلى وأعز مشتركات عندي في قناتي. مشتركات جدد نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني وشرفتوني وبكم إن شاء الله، تكمل لمتنا وتكبر لمتنا. مشتركاتي الأوفياء نقول لكم شكرا جزيلا على الدعم نتاعكم، على les j'aime نتاعكم، على الكلمات الطيبة اللي تحطوهم لي في les commentaires تاعكم، كذلك les messages تبعتوهم لي في ال privé. شكرا شكرا جزيلا، والله بيكم نتشجع ويعني يجيني هذاك l'envie باش ندير لكم la vidéo ون partager هكا temps en temps هكا وقتي معاكم وشغالاتي معاكم. Donc voilà, bienvenue dans une nouvelle vidéo. La vidéo نتاع اليوم، كما شفتوا في العنوان، كما راني كاتبه في العنوان، بارطاجيت معكم كيفية تغيير المطبخ نتاعي باقل التكاليف. Donc كما راكم عارفين حنايا صحاب الناس، بالنسبة للناس اللي راهم كاريين، انا راني مثلكم، كاريه كيفي كيفكم. Donc ولا الناس اللي راهم في السكن نتاع الوظيفة العمومي، donc voilà يكون عندهم une cuisine ماشي شابه، faïence تاع بكري، faïence يعني هكا مهرسه فيها les défauts كاع. Donc وما نقدروش نغيرو malheureusement، دار الكرا هذه هي، ما نجموش نغيرو فيها ولا نبريكولو فيها parce que c'est دار الناس. Donc voilà، بصح نجمو يعني نسقموها ونغيروها بحاجة بسيطة هكا وتولي لنا يعني الدار تردوها باهيه وتردوها زينة. Donc كيما راكم تشوفوا، وريتكم la cuisine تاعي، يعني ال potager فقط، وريتكم غير ال potager، ما وريتكمش كامل la cuisine. Donc عندي faïence ماشي شابه كاع، donc تاع بكري، c'est normal بني تاع بكري وكاع. Donc قررت باش نغير لها الديكور نتاعها. Donc شريت هذا الشريط اللاصق نتاع الديكور autocollant. Donc شريته من عند الحانوت في بلعباس centre-ville. هذا الحانوت جاي في la ruelle هذيك نتاع اللي فيها Casoran. Donc en face هذا الحانوت، en face يبيع les épices ولا حتى الكاطو كاع. Donc لقيت عنده هذا الشريط، عجبني بزاف هاد الحجره عجبتني بزاف، والرخامه كذلك نتاع ال potager. Donc هاد الحجرة هذه ال gris foncé هذه اللي كتشوفوا فيها، شريتها يعني فيها 10 متر، يعني rouleau واحد فيه 10 متر. La marque Assyrie، la marque Assyrie. ما هنا موريتكمش الشريط parce que كنت فات فيا حليته وكاع. L'essentiel c'est la marque Assyrie. اللي تخصها حاجة ولا ندير لها، يعني نصور لها نبعث لها la photo، ولا تخصكم حاجة ولا ابعثوا لي في ال privé كيما موالف، نبعث لكم la photo ونوريكم، ما كاش مشكلة. Donc voilà. ولكن الشريط الثاني اللي شريته نتاع ال potager، donc هذاك شريته يعني بالمتر، يعني ندو على حسب المقاس اللي حنا نبغوه، هذا اللي راكم تشوفوه في ال potager. Donc voilà. Et pour la marque، هذا la faïence هذه ال gris foncé اللي درته في la faïence، donc هذا شباب على par rapport هذا اللي درته في ال potager. Mais يعني على كل حال les deux ملاح، مقاومين للماء، مقاوم waterproof، كذلك مقاوم للحرارة. Donc ما تخافوش ديروه، لكن لازم تستحفظوا عليه bien sûr، لازم ما تقيسوش الماء بزاف وما تخلوش هكا الماء في ال potager، يعني دائما تنشفوا بال torchon، تنشفوا، تمسحوا وتنشفوا. Voilà، donc حاجة شابه كما كنتو تشوفوا. Donc انا نصيحة نعطيها لكم بالنسبة للبنات اللي راهم كاريين وما عندهمش الساكن وكاع. Donc voilà، قبل نعطيكم نصيحة شوفوا كيفاش خرج لي ال potager نتاعي. خرج لي روعة، والله العظيم روعة، تغير 200%، والله بأقل تكاليف. يا ربي نتقمت لي واحد 250 300 mille au maximum، 300 mille، مانيش عاقلة parce que في شحال شريت هاد le papier وغير باش نركبو عجزت. راني ça fait 8 mois ولا راني شريته وما ركبتوش، ومازال ما كملت، مازال ما كملت مجيت la cuisinière وكاع. Donc وريتكم، بارطاجيت معكم غير ال potager كيفاش غيرته وكيفاش بان التغيير عليه. Donc voilà، كيما كتشوفوا هنايا، après كان عندي هاد السردين، جاب لي الزوج تاعي السردين نهار من قبل. Donc ما قديش نطيبو parce que كان عندي déjà الفطور، كنت مطيب الفطور وكاع وكنت دايرة بزياده. Donc نقيته. قلعت له الشوك وكاع، قلعت له كامل هذاك الشوك وكاع، ودرت له les épices وطحنته ودخلتها في الفريجيدير. هذيك هي، parce que كنت دايرة باش نغير المطبخ تاعي وكاع، على بالي بلي غادي يعني صبحيه ننشد في هذاك التغيير تاع المطبخ وكاع. donc درته في الفريجيدير، والصباح غير شكلته قليته، رافقته مع شوية تاع les frites، salade، une salade، ودرت تاني sauce tomate، طيبت شوية sauce tomate هكا باش ترافق الحوت نتاعنا. donc وفطرنا والحمد لله على النعمة اللي عطاها لنا ربي، الله يكثرها علينا ويدومها علينا يا رب العالمين. donc نولوا لل sujet تاعنا. قلت لكم بالنسبة للناس اللي كاريين، donc لازم نستحفظوا على الدار نتاع الناس. donc ما لازمش يعني حاجة تتخسر، حاجة تتخسر نخلوها، حاجة تتهرس نخلوها، حاجة تتوسخ نخلوها. لا، رانا ساكنين فيها، tant que رانا ساكنين فيها لازم يعني اي حاجة تهرس، اي حاجة تخسر نسقموها، حاجة تتوسخ نقوها. والله انا كيما la cuisine تاعي presque tous les jours نقي، tous les jours، parce que كي نطيبو كاع هذاك الزيت وهذوك السبك وهذوك الصوالح يلصقوا في البنتوره، يعني في la peinture، وكاع لازم نقو. لازم الكوزينة دائما لازم تتنقى. اذا كان خليتي داك الوسخ نهار على نهار على نهار، غادي تجيك صعيبة باش تنقيها، ويبقى دائما هذوك les taches وهذاك الوسخ يبقى باين في هذيك la cuisine وكاع. donc نصيحة نعطيها لكم البنات، لازم تستحفظوا على دار الناس، هذه امانه في رقبتنا، والرزق على الله. donc واحد tant que راه ساكن ينقي ويسقم وكاع، وبلا ما ربي ما رزقه بسكنه وعطاه ان شاء الله، ليا وليكم ان شاء الله يا رب. donc voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا، درت الحشيه. bon، بعد ما كملت الفطور نتاعي وريحت شوية وكاع، donc الحشيه نط، جا في خاطري البراونيز، جا في خاطري، ما تامنوش لسانكم كيفاش جا في خاطري. قلت والله نوض نطيبه، bon ما يشدش اليد، donc حاجة خفيفه، يعني ما تشدش اليد. درتها vite fait كيما راكم تشوفوا، وما كانتش عندي المكسرات. هو البراونيز، يعني البراونيز الاصل نتاعه يجي مع القرقاع، يجي مع القرقاع ويجي كذلك مع البنان. donc ما كان عنديش بنان وما كانش عندي القرقاع، كان عندي غير شوية كاوكاو، كانوا مطحونين وكاع واجدين في ال frigidaire. donc درتها معاهم هكا باش تكون عندنا هذيك النكهة تاع المكسرات، تاع مين تاكلوا داك البراونيز تجي فيكم هكا، تجي ديك البنان تاع المكسرات، هذيك القرمشه وكاع. d'accord، donc voilà، كما كتشوفوا هنايا، درت البراونيز تاعي، حطيتها في هاد le plat هذا نتاع الزاج. donc كما كتشوفوا، بعد ما دهنته ودرت له الفرينه، دخلته في الكوشة يعني في الفرن، دخلته واحد 20 دقيقه، 25 دقيقة au maximum. غير تدخلوا الخدمين تاعكم تشوفوه ناشف، donc تخرجوها et voilà. هذه هي باش تعرفوها بلي ناجحه، لازم يكون السطح تاعها ملساء كما راكم تشوفوا هنايا. هنا قطعتها لكم، كان شوية حامي، donc نتوما خلوه حتى يبرد مليح وقطعوه في خاطركم. donc voilà، هذه هي كانت la vidéo نتاعنا نتاع اليوم، الروتين تاعنا نتاع اليوم. ان شاء الله نكون فدتكم بافكار جميلة ونصائح جيدة ومفيده. ان شاء الله يكون تغيير المطبخ نتاعي يكون اعجبكم. ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم دائما يا رب. ادعموني دائما كيما راكم وقعدوا كيما راكم. نتلاقوا في فيديو اخرى، bye.